وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم. لا إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما لنفس شيئا والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر
والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم
وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم احفظنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن واغفر لنا بحرمة القرآن واغفر لنا بحرمة القرآن وحببنا في القرآن وارزقنا شفاعة القرآن واجعلنا من أهل القرآن واغفر لفقيدنا بحرمة القرآن اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله اللهم اجعل هذه الليلة أسعد ليالي اللهم جاف الأرض عن جنبيه اللهم لقنه حجته واغسل حوبته اللهم يمن كتابه ويسر حسابه واجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار اللهم لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره واغفر لنا وله وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الفاتحة وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا آيات بينات من كتاب الله العزيز تلاها على أسماعنا قارئ إذاعات جمهورية مصر العربية والعالم الإسلامي فضيلة القارئ الشيخ عصام حمدي رمضان المقيم بميت الديبة مركز ومدينة إلين محافظة كفر الشيخ.